يقول تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم، أي عن دعائي، لأنه قال سبحانه: ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي، أي عن دعائي. فلماذا الشيعة يصرفون الدعاء لغير الله تبارك وتعالى وهو عبادة بدليل هذه الآية وبغيرها من الأدلة؟ لماذا يقولون يا حسين ارزقني، يا علي أغثني، يا مهدي أدركني، يا فاطمة أغثيني، ويصلون صلاة الاستغاثة بفاطمة الزهراء، حتى أنهم كما جاء في قول الله تبارك وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، ولم يقل فالحسين قريب، فالمهدي قريب، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. كل آيات التي ذكر فيها في القرآن: وإذا سألك يسألونك عن المحيض قل هو أذى، يسألونك عن الشهر الحرام قل، يسألونك عن الخمر والميسر قل، إلا آية واحدة لم يقل قل، وإذا سألك عبادي عني، لم يقل فقل فإني قريب، لأن الله لا يحتاج إلى وسيط بينك وبينه، فلماذا تدعو غيره وتجعل بينك وبينه وسيط أيها الشيعي؟ يقولون لأننا إذا دخلنا على الملوك لابد أن يكون في وسيط بينك وبين الملك، فحينما تدخل على ملك من الملوك لابد أن تحاول أن تقابل الوزير، أو نقول هذا حال ملوك